شكون كنتي غتكون كون ما كنتيش مغربي؟ اش نقول لك، مثلا كون كنتي كوري بيطانك ما يكونوش خانزين، حيت الكوريين واليابانيين ما عندهمش الهرمون اللي مسؤول على افراز العرق. كون كنتي من قبائل الباهاو في اندونيسيا، ماليزيا والفلبين، كنتي غتقدر تغوص تحت الماء 5 دقائق بسهوله، لان عندهم الطحان كبر من اغلبية ديال الناس. كون كنتي راجل من شرق اسيا، احتمال اقل انك كنت تقدر تكبر اللحيه، وكون كنتي راجل من الشرق الاوسط كان غيكون عندك احتمال اكبر تربي اللحيه. كون كنتي من الدول الاسكندنافية، راجل ولا امراة، في الغالب كنتي غتكون طول من اللي نتايا عليه. كون كنتي من الهنود الحمر كون راك كتسكر دغيا وفما تسكر تمرض. كون تولدتي راجل في الاكوادور كون راه عندك اكبر فقوسه، وكون تولدتي امراة في امريكا اللاتينية كون راه عندك احسن بدوزه. اذا هذا الفيديو باش نقول لك باللي البلايص فين كنتولدوا كيأثروا علينا، ماشي فقط ايديولوجيا ولكن شي مرات حتى جيناتيا. لو عندك الاختيار، في اين بلاد تتمنى تعاود تولد من جديد؟